السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم، تحياتي للجميع. قد عدنا وعود احمد. الاخوان، جبرتوني درات واحد الدورة نزلنايا دوزت على طريق رباط وبالضبط في ال rond-point ديال المطار. هذا واحد الموضوع خاصني نهضر عليه. لاحظت الاخوان مؤخرا ديك stop ديال ال rond-point ديال المطار كيطفيوه مرة مرة كيطفيوه. كنجرو حنا كنتفاجئوا يا في الصباح يا في العشية كيكون مطفي. بنادم عي مدرم عي ماشي وصافي، بنادم ما كيشوفش القاعده. ملي كيتطفى الضوء الاخوان ديال stop في ال rond-point، خصوصا في ال rond-point، في اي بلاصه، اي طريق، ملي كيتطفى الضوء كيتبعوا القاعده. شنو كنتبعوا؟ كنشوفوا الا كاين شي بلاكه تما كتعطينا حق الاسبقيه، كتعطينا كتمنعنا من المرور ولا نعطيو حق الاسبقيه لاتجاه الاخر. المهم، في هذاك ال rond-point هذاك، الا لاحظتوا الاخوان، بلايك زولوهم، اعطاق الحق الاسبقيه ولا اعطاق حق الاسبقيه ديال ال rond-point هذيك زولوها، ما كايناش. كاينه تماك غير stop. ملي كيتحرق stop الاخوان، كانت من قاعدة كنتبعوا؟ قاعدة ديال مول اليمين كيدوز. هذاك مول اليمين كنعطيوه الحق يدوز، تا يدوز هو عاد كنتبعو حنايا. عاوتاني ملي كنجيبو الدورة كنخليو ديك اللي بغرتنا حتى هو كيدوز، عاد كندوزو حنايا. عاود ملي كنجيبو الدورة دائما مول اليمين هو اللي كيدوز. في الحالة هذه ملي كيكون stop محروق وحنا في ال rond-point ولا في اي ملتقى الطرق، ما عندناش حق الاسبقيه. الا كان عندنا حق الاسبقيه الا كنت انت عندك اليمين، المهم مول اليمين كيدوز صافي، مول الشمال كيوقف. العكس ملي يكون rond-point ما كاين لا ستوبات لا والو وكتكون عندنا بلاكا ديال مثلث، هذاك مول الشمال كيدوز الاخوان، اللي عنده ال rond-point كيدوز. اما في هذه الحالة هذه ما عندنا لا مثلث لا قف لا stop خدام، مول اليمين كيدوز. اي واحد خاصو يعطي الاسبقيه اللي عنده اليمين، هو اللي كيدوز اخوه، هو اللي عنده الاولويه، عاد كنتبعو حنايا. هنا كنت طالع تما جبرت واحد الكسيده، واحد الطوموبيل خارجه من على ال rond-point ديال خارجه على طريق المطار الاخوان، واحد ماجي من طريق الرباط دخل فيه direct ورجع كيغوت عليه، كيغوت كذا. فهمتي؟ بنادم ما عارفش، بنادم راه ما عارفش الاخوان، راه عي سايق صافي، كيعرف غير قف صافي، كيشوف قف راه فين مكتوبة قف، حتى داك المثلث ما كيعرفوش، اولا كيشوف ال rond-point صافي، كيشوف ال rond-point مدور تما كيحسب له فيما مشى ال rond-point هو الاسبقيه ديالو. دائما الاخوان ملي كنوصلوا شي rond-point او شي ملتقى الطرق كنشوفوا بعينينا، كنشوفوا شنو كاين في السماء، كاين شي بلاكه واقفه، كاين شي قيف، كاين شي مثلث، كاين شي ستوبات، وكنشوفوا في الارض. حتى الارض كتكون عندنا واحد قف افقيه، كتكون الشرطة تما، هذيك راها قيفه الاخوان، فهمنا؟ هذيك راها قيفه هذيك ديال الشرطه، ولكن هذيك محسوبة على ايش؟ محسوبة على la stop. هذيك stop ما خاصهاش نفوتوها، الا فوتناها كيتسمى لك شي بوليسي راه يقيد قيدك مخالفه، هذيك ما خصهاش تفوت ديك الشرطة هذيك. ما علينا. المهم، ال rond-point ديال المطار هذيك راها معروفة الاخوان، مرة مرة كيكون عندهم الديوان طافيين ولا كيكون بالصفر. ملي يكون بالصفر الاخوان كنحضي راسي وكندوز. الا جبرت تما اصلا عاد كاينه تما الاسبقيه ديال مول اليمين، كنحضي راسي وكندوز الاخوان، نقسم السرعة ودوز. مول الشمال ما تعطيش الاسبقيه، الحق ديالك مول اليمين، ولكن اللي قدامك مثلا او اللي خارج من اليمين على المطار هذاك الاسبقيه ديالو، نعطيه يدوز حتى يدوز هو، نوقف حدا خرجه ديال ال rond-point حتى يدوز هو عاد ندوز انا. راه حاجة باينه، راه وقعوا بزاف ديك السيد، وفي الصباح كنسمع حنو على هذا المشكل هذا. بنادم ما كيشوفش شنو كاين، ما عارفش القاعده، راه غير كيسوق وصافي. ما خاصهمش الاخوان، ما خاصناش نخليو بنادم يبقى يضحك علينا، خصوصا حنا الترونسبورات. راك انت مهني، السائق ديال ال transport راك مهني يا الشريف، ماشي سائق عادي، انت راك مهني، عندك بطاقة مهنية وعندك مسؤولية وعاد انت مهني يا صاحبي. حشومه تعمل هاد الدراما هادي. دائما في ال rond-point او في الملتقى الطرق حل عينك، جبرتي قيف كتوقف، جبرتي مثلث اعطاك الحق الاسبقيه، خلي بنادم يدوز. عندك اليمين ديالك دوز اخي وحدي راسك. تفهمنا الاخوان؟ الله يقبل العثرات والطريق السلامة للجميع، والسلام عليكم.